هلا أنا حتحدث عن الأمور اللي هي ممكن أي حدا يستخدمها في البيت وتساعد بشكل عام على يعني تخفيف من حدة إمم. الكحة. ولكن في الأشياء اللي أنت ذكرتيها، في أحيانا نستخدم أشياء في البيت ممكن ما تكون مناسبة لكل الأعمار ولا كل الأطفال، مثل الطحينة أو المنتول رب اللي هو تشست رابس، أو الفيكس اللي بيحطوه صح. للأطفال. مش رح يكون ملائم لكل الأطفال وكل الحالات وكل الأعمار. بينما الأشياء اللي ممكن نعملها بشكل عام دائما تهوئة المنزل، وممكن نستخدم ترطيب للمنزل، نستخدم الهيوميديفايرز، بس ننتبه أنه تكون كول ميست، يعني مش دافي مش ساخن. المست الرذاذ يكون كول بارد. فقط لتنقية الهواء. تنقية وترطيبه، لأنه إمم. الجو الجاف بيزود من حدية الكحة عند الطفل. تاني شيء تنظيف الأنف، لأنه من أسباب الكحة خاصة بعد النوم وصباحا هي أنه الأنف يكون في إفرازات، فتنظيف الأنف بالنورمال سلاين خاصة قبل النوم وصباحا بتخفف من حدية الكحة. زيادة السوائل وشرب السوائل الدافية، لأنه البخار تبع السوائل الدافية بيرطب المجرى التنفسي، وهذا إمم. بيساعد من تخفيف حدية الكحة. أيضا استخدام العسل الطبيعي للأطفال اللي هن فوق عمر السنة خلال النهار، خاصة إذا كانت الكحة رطبة أو فيها بلغم، لأنه معروف أنه عنده خصائص بتساعد على تليين المخاط وبيعمل له سيننج، يعني بيخليه نتخلص منه بطريقة أسهل. أكيد والطفل يكون حاصل على تطعيماته. نشجع الهاند هايجين، غسيل الإيدين، والاتيكيت لما الطفل بده يكح، كيف نعلم اطفالنا لما يكحوا كيف بدهم يغطوا تمهم. هيدا بيخفف من انتقال العدوات. هاي الاشياء طبعا بالاضافه الى التغذيه والاكل اللي فيه فيتامين سي وزنك وعسل، هول بيعززوا شوي مناعه ودفاع الجهاز التنفسي بحال الرشح والكحه إمم. والنشله، ي يعني يعني بشكل عام.